بيت واحد تغسل اموال، هاي سيارة وحدة تغسل اموال، هذا بيت وحدة تغسل اموال. وطن ما عندها بوطنها، اني وطن بوطني ما عندي. طلعت من العراق عمر ابني 9 اشهر، عفت العندي والما عندي وحالي ومالي وبيت يشق الحلق واثاث ملكية وراتبين. اغسل اموال قاعدة على الكرسي 4 ساعات، اغسل اموال، عيوني رايحة، اغسل اموال، اغسل اموال. حتى الكلية ما اقدر ادفعه، مطلوبة 26، انهش بروحي نهج حتى اسدد القصد وما قاعدة الحق. اغسل اموال، عرض سيارتي للبيع لان محتاجة، اغسل اموال اريد اسدد فلوس الخرا الكلية، اغسل اموال. مو اول وطن بحياتي، اول وطن بحياتي، ومو بيت حتى تكونون على بينه، يعني ما عندي قدرة مادية نشتري بيت صراحة. قدرتي المادية اللي قدرت اني انه شقة مجمع سكني كلش nice، كلش راح تحبون المكان، فهذه هاي قدرتي. واجلف نظف، اجلف نظف، يلا وسخة نظفها، خل ندخلها نظيفة ونطلعها، نظف نظف.